بصي بقى من النهارده لا تقولي لي خزين الملوخيه وحش مني، ولا هتشتري ملوخيه تاني خالص من بره جاهزه. من النهارده الملوخيه الخضرا دي وبس، احلى واجمل وصفه على اليوتيوب كله. اهم حاجه زي ما انتوا شايفين الغسيل الغسيل ثم الغسيل ثم الغسيل يا عسليه. دي اهم حاجه واهم خطوه. بعد كده زي ما انتوا شايفين هتخلوها فله شمعة منوره لحد ما الميه تبقى بيضه زي اللي نازله من الحنفيه بالظبط. عملت وصفات كتير وقليل عن الملوخية، مفيش ولا وصفة منهم نجحت معايا. حتى كنت بعملها واقول لكم هقول لكم عليها ارجع اقول لكم لا مش حلوه، اللي بتغمق واللي بتبقى طعمها مش حلو. آه، بايته يعني لسه عاملاها طازه اكنها بايته. لا دي ما شاء الله والله العظيم ربنا يشهد على كلامي ان هي ما شاء الله جميله جدا. شايفين قد ايه بينزل منها تراب وطينه؟ يعني بصوا اللي هيعملها هيعرف انا قصدي ايه. بجد ما شاء الله فيها عرق خضره طعمها جميل. حتى لو باتت عامله زي الملوخيه اللي انت بتخرشيها على ايدك بالظبط. خدت بقى هنا مننا شويه غسيل طبعا محترمين، لان طبعا لازم تغسليها غسله حلوه جدا. وزي ما انت شايفه هنا بقول لكم ده الشكل النهائي، خلاص ده الشطفه النهائيه. غسلتها 5 6 مرات، تقعدي تغسلي فيها لحد ما تديكي ميه بيضه زي ما حطيتيها. واي حاجه قدامك تشيليها مش عاجباكي، عشان لا قدر الله ما تمررش الملوخيه او تغمقها معانا. اي ورقه غامقه مش عاجباكي شيليها. هنا طبعا غسلتها غسله حلوه جدا. لحد ما الميه بقت بيضه تماما، ورحت حطاها طبعا ايه على فوطه نضيفه كده. تروحي حطاها عليها وتسيبيها تنشف بقى شويه كده، وترجعي تاني تروحي مشقلباها على الوش التاني تكمل نشفان. ورحت بقى سايباها في المطبخ شويه، حتى زي ما انتم شايفين غطيتها كده ورحت منشفاها ورجعتها تاني. بس كده بس كده، وهنروح معبينا بقى في قلب اكياس. واهم حاجه اهم حاجه واهم خطوه، تفرغي الاكياس من الهواء عشان ما تغمقش معاكي لا قدر الله. بصوا زي ما انتوا شايفين خطوه بسيطه جدا جدا وسهله. وعملنا ملوخيه وفرزنا ملوخيه في بيتنا وخزناها في بيتنا، وحاجه في منتهى الجمال. والله العظيم انا ما كنتش متوقعه ومتخيله النتيجه دي. حتى بصوا انا عامله الفيديو ده بقالي اسبوع، عملت معاكم دلوقتي كيس على الهوا، فلقيته ما شاء الله جميل جدا وحلو قوي. قلت يمكن عشان لسه عاملاها فريش وطازه استنى اما اعمل كيس تاني. عملت كيس امبارح تاني، لقيته ما شاء الله الله اكبر زي اللي انا عاملاه الاولاني. لا ما شاء الله جميل جدا جدا، جربوها على ضمانتي. واللي يجربها ما ينسانيش في دعوة حلوة من قلبه الطيب. واللي ما اشتركش يا ريت يشترك معانا، لايك وفولو يا حبيب قلبي عشان القناة تكبر بيكوا طبعا. بصوا هنا بوريك اهو، لازم تكوني مفرغه الكيس تماما مخليه ناشف خالص. فالصراحه عجبتني جامد جدا جدا، قلت مش هبخل عليكم طبعا بالطريقه الحلوه دي. اتمنى يا رب ان الكل يشوف الفيديو ده عشان يعملها. بجد بجد اي طريقه على اليوتيوب ما تعملهاش غير الطريقه دي. وعندي اخواتي وحبايبي وزمايلي طبعا عاملين نفس الطريقه. بجد طريقه جميله جدا. يعني انا لما شفتها قلت يا رب اتمنى الطريقه دي تطلع حلوه مش زي الطرق الباقيه. ولا بتحطش بقى كربونات ولا بتحطش اي حاجه. زي ما انتم شايفين بصوا ما شاء الله عامله ازاي خضره ومش محتاجه اي كلام. الكيس ده حطيناه في الفريزر كده لمده ساعه ونص، ورحت مطلعه. وما تطلعيش الكيس الا وهي الشوربه على النار، يا دوبك على طول ضربته في الهاند بلندر او في الكبه. ما شاء الله خضره وفيها مطه وجميله وكل حاجه حلوه. اشوفكم على خير، مع السلامه.